عيشوا، عيش يا أبو بشير بهالنعم أنت وأهل حارتك. والله لخليكن تقولوا أخ شو عملنا بحالنا. يا لطفية، يا هدى. صباح الخير ابن عمي. لك يسعد لي هالصباح، لك يسلم لي هالوش اللي عم ينقط عسل. حضر لك كاسة سفرة ابن عمي. إيه لكن أوام تأخرت على الدكان. إيه على عيني وراسي. صباح الخير ابن عمي. أهلين لطفية، تعالي قعدي بشقيتي، تعالي. شلون البوبو؟ منيح ابن عمي. عم بيرفس؟ ايه شوي. يا رب يا رب تقومي بالسلامة يا رب. لك يلا يا هدى. يلا عاوزة شي يا مو؟ سلامتك. وصيلك على الخبزات من عند عمي ابو بشير. لا يا مو، اليوم عنا خبز ومن هون لبكره فرج ورحمة. اللي بدك اياه يا مو. يا مو، شو جاي على بالك تاكل اليوم؟ اللي بدك اياه. أنا رح أعمل لقمة مجدرة، ساوي لك شي جنبها؟ لا يا مو لا، المجدرة بتطير العقل، ومع مخللات أم عصام تطلع الأكلة بتطير العقل أكثر. إيه مثل ما بدك تقبرني. يلا ادعي لي يا مو. واصلة يا مو، الله معك، مهونة، الله يرضى عليك. طولوا بالكم يا شباب، الكل رح ياخذ.